صباح الخير عليكم البنات، كي راكم؟ لاباس؟ الحمد لله على سلامتكم وعلى سلامتي اللي وصلت بخير. mais انا الزوج تاعي راه في l'hôpital، هذا l'hôpital Robert Debré، هذا pour les enfants. mais راني غادية l'hôpital تاع جاي في Barbès. قعدوا معايا وكي ندخل l'hôpital نوريكم. طلبوا ربي مول الدار، يديروا له دوك في العملية، ربي يشافيه ويشافي كاع المرضى ان شاء الله. باغي نوريكم هذا Debré كي داير، c'est un bateau comme un bateau، voilà. هذا هو l'hôpital البنات، هذا pour les enfants، وليدات صغار. امي راني وياها راه دخلت دير rendez-vous لبنتها، عندها السنان تاعها تسوسو، قلعوهم لها هنا في المستشفى، وباش يشوفها الطبيب باغي دير rendez-vous. راني برا، ما عادش ندخل داخل. après نغدا عند الزوج تاعي، بالك يكونوا خرجوه من ال bloc. وربي يشافيه ويشافي كاع المرضى، ودعوا معايا الله البنات باش يكون ان شاء الله خير باذن الله. هنا تاني في l'hôpital، هذا هو l'hôpital تاع Barbès. هذا je crois كان château بكري ولا ما نعرفش اش كان. شوفوا كي داير l'hôpital هنا وين درت العملية تاع عينيا، ومول الدار دار العملية، ودوك ندخل عنده البنات وقعدوا معايا وربي يشافيه ان شاء الله. البنات راني في المستشفى، طلبوا ربي ان شاء الله الزوج تاعي parce que مريض بزاف. ما قدرت، الحمد لله وخلاص. هذا هو المستشفى البنات، راه في la salle 8، la porte 8. شفتوا السبيطار شحال شباب؟ هذا جاي في Barbès، هذا كان château. اهل البنات، و نقول لكم واحد الخبر اللي كنت خايفة بزاف منه. ومول الدار كان في l'hôpital وما دارولاش قبيلة العملية، après داروا لها un bilan parce que داروا لها سكانير، داروا لها كانوا شاكين فيها cancer، mais الحمد لله خرجت سلامات، وعندها infection في راسه. وقال لي الطبيب، قال لي باش ما نديروا له لا عملية لا والو، قال لي بال traitement ان شاء الله يريح. قال لي السكر طالع على بزاف، وتكاكل البنات اللي كنت تسمعوا فيها الوليدات، هاد الدنيا ساريه تكاكو بلي هاد الدنيا ما كان والو. البنات روحوا المستشفيات. قبيلة كنت هنا في l'hôpital، ولا غير الشيب تاع بنات 18 وليدات 7، ما تامنوش الامراض اللي راها. الانسان باش شوية يحن للناس لازم يغدا المستشفيات ساعة ساعة. البنات زوروا المستشفيات باش القلوب شوية تحنى، parce que قلوبنا قساحت بزاف وانا نجرو مول الفاني. الله يجيب الخير. وبهذا الكلام البنات باش نقول لكم مول الدار خرجت سلامات. après هذا وين خرجت، راني في الدار، هذا وين خرج له ال bilan تاعها، parce que داروا له سكانير، داروا له وشكوا فيه بزاف. و après الحمد لله خرجت سلامات، ونحمد الله ونشكره باش الانسان هذاك المرض الله يعافينا والله يبعد علينا، الله يبعد علينا هذا المرض، الله يبعد اللي يبغينا واللي ما يبغيناش. ما نبغيش لهذا المرض حتى عدويا، ما نبغيلاش هذا المرض البنات. ونبغيكم بزاف، ودعاويكم هما دعاويكم عاونوني، وزيدوا دعوا معايا الله باش ربي يشافيه ويشافيني ويشافي شريفه ويشافي اي مريض البنات. parce que هاد الدنيا كيما قبيل كي شفت اللي كانوا معاه في la salle، كاين زوج تاع الكولي توفاو. شوية malgré cours وتحسي بهذاك الضر هكا فيها. الله يجيب الخير وخلاص. البنات زوروا المستشفيات، ما تغدوش هكا هكا. الانسان في شهر يغدى يزور المستشفى. مع السلامة البنات، ودمتم في رعاية الله، وبيزو عليكم. مع السلامة البنات.